السلام عليكم، هنا رانا في سعيد حمدون، درنا montage cabine de douche accordéon transparente 100% PVC italien. هادي هاي لك la cabine مونطيناها، donc هادي فوق la baignoire، كاينه هكذا فوق la baignoire، ولا انسان كي يدير douche italienne يديرها في الارض كيف كيف تمونطا في الارض. كاينه en L، كاينه directe، وكاينه blanche و transparente. Voilà هادي en L. دوك تشوفوا l'espace كي تفتحوا في زوج كيف يبقى l'espace. افتحهم تشوف بكر. Voilà هذا ال premier panneau، شوفوا واش يحكم في ال côté. Donc هذا كاع l'espace تاع l'accès. تحبوا تفتحوا غير un seul côté ولا تفتحوا les deux côtés. Voilà les fixations في les côtés ولتحتها بالسيليكون. غلقها عاود شو غلقها. وكاينه l'aimant اللي يلصق بيناتهم بين les deux panneaux. Voilà هذه كيما قلنا c'est 100% PVC italien. Donc نشوفو راي السيد واش يقول، واش رايك le rendez-vous والخدمة؟ خويا ça va، يعطيكم الصحة. يسلمك. الصحة، خدمة نشوفو فيهم impeccable. Finition. Finition, fourniture et pose. و rendez-vous؟ و rendez-vous قبل الوقت. لا قبل الوقت، هذا كان نزيدوك عليه جوج نقاط في الفرق. نزيدوك عليهم جوج نقاط هذوك. هاي طيب بصحتك. يسلمك، يعطيكم الصحة. يسلمك. Voilà donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC Décoration ولا la page Facebook BS PVC Décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور، ال numéro تاعنا 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. ولا ما حكمتوناش في les deux numéros il suffit تبعتو donc la photo وين راح ديروا الباب، la partie وين ديروا فيها الباب ب les dimensions ب l'adresse، بعتوهم لنا في ال Viber في 07 70 03 25 21، نديرو لكم le devis. السلام عليكم.